هي حكاية معناها باش تحكيش ماهيش. انا في game 2 ربحنا معناها ماتشونا بعد ما خرج الوفد نتاع النادي الافريقي معناها من الصاله، وخاصة ترزا شطحنا مع جمهورنا، وهذيك خدمتنا راهو ك des sportifs professionnels. نحبوا نفرحوا العباد. فما عباد خويا تدفع في فلوس، فما عباد تتبع في الجمعية هذيا، لازمنا نفرحوهم كيما جوارات النادي الافريقي لازمها تفرح جمهورها، وهذا العادي معناها c'est ça معناها. هذاك راهو ال message ال noble نتاع ال sport. sport راهو مجعول باش يفرهد العباد، مش باش نستريسيهم وندخلوا الغولة في عباد الكل، نخليو البلاد كاملة معناها شاعله. ان شاء الله ربي يهدي اللي كان سبب. احنا خويا نخدموا على رواحنا، on est professionnels. اليوم هزينا championnat وهذا يضمن لنا معناها الترشح زاد automatiquement لل BAL، والحمد لله. وما زلنا نخدموا على رواحنا، مازال عندنا finale زاد coupe ان شاء الله. ماناش مسلمين معناها، باش نلعبوا تيترواتنا زوز للاخر. هذا الاولاني، مازال الثاني، وربي معانا ان شاء الله. عندي اصحاب وعندي رجال، عندي اصحاب وعندي رجال، عندي اصحاب وعندي رجال، وحتى واحد ما حمل فيا لسبان ولا حاجة ولا انا ما رديتش الفعل، ونلعب على روحي كما قلت لك professionnel، وعمري ما باش نرد الفعل. تربيتي واخلاقي وبابا وامي ما علمونيش نكون هكايا. انا توجهت باش نسلم على اصحابي، معناها انا هكا مخي وفي الماتش. انا بالنسبة لي انا اللعبة ça y est توفى غاديكا، نمشي نسلم اصحابي. فما اللي يسلم عليا وفما اللي ما حبش، ما ناش نخلقوا منها مشكله، c'est tout à fait normal. فما des sentiments، العباد الكل حاسه، c'est normal. انسان خسر طرح مش باش يجي معناها يسلم عليك. انا عادي معناها مشيت حبيت نسلم amicalement، ما قبلوش. انا هاني je suis là باش نفرح مع اصحابي والحمد لله، وان شاء الله hard luck للنادي الافريقي، وان شاء الله ربي يعطيهم الوقت الطيب.